اليوم انتصار من أهم انتصارات مايك تايسون، وكيف نستفاد من هذه التجربة وما علاقة صحتنا وصحة أبنائنا بهذا الموضوع. معقولة دكتور؟ معقولة ونص. وتابع الفيديو. مرحبا متابع العزيز المشاهد الجديد، معك الدكتور فراس العلي، وحييكم أينما كنتم على قناتكم الطبية. وفي حلقة اليوم نستخلص الدروس اللي قدمها مايك تايسون لنا مجانا، مع أنه هذا الدرس قيمته السوقية 80 مليون دولار. طبعا هذا الدرس اللي أعطاني إياه مايك تايسون يوضح أهمية الرياضة والرياضة القتالية بشكل خاص على الصحة، كيف تؤثر هذه الرياضة على الصحة النفسية والجسدية للبالغين والشباب الصغار. طبعا مايك تايسون خسر هذه المباراة أو الجولات، ولكن مايك تايسون فاز على نفسه، لأن أهم انتصار هو انتصارك على نفسك. فاز على قوانين الفيزيولوجيا، فاز على عمره وأثبت أن العمر مجرد رقم، وفاز باحترامنا ومحبتنا لهذا الشخص. لماذا أنا اليوم مركز على مايك تايسون؟ لأن هذا الإنسان، هذا الرجل أعطى كثير دافع للشباب والمراهقين في فترة شبابنا للالتحاق برياضة الملاكمة. فكثير من الشباب كان عندهم موضة أنه يتدرب ملاكمة، مثل ما عمل أيضا أرنولد شوارزنيغر بالنسبة لرفع الأثقال وبناء الأجسام. فهذا الإنسان أعطى دافع وأعطى حماس لكثير من الشباب الصغار أيامنا، فيستحق التقدير والاحترام. طب خلينا نستخلص الدروس المهمة لنا من الناحية الصحية. عندنا كيف تأثير هذه الرياضة على الصحة النفسية، وهذه التجربة بالذات، وعلى الصحة الجسدية. طبعا الكثير سوف يقول، أو حتى كثير من الأطباء يقول رياضة الملاكمة رياضة خطرة تؤثر على صحة الإنسان. أوافقكم الرأي، ولكن طبعا نحن نتكلم عن المحترفين. ولكن إخواني الكرام، في عالمنا الآن كل شيء خطر. يعني ممكن تطلع من البيت تزحلق، تقعد على راسك، توقع على راسك ويصيبك مشكلة كبيرة. فما حد معصوم، ما حد يقدر يأمن ماذا سوف يحصل به. ولكن للملاكمة الرياضة القتالية بشكل عام، تايكوندو، كاراتيه، مصارعة، يوجد لها فوائد كثيرة جدا على الصحة. طبعا لا نتكلم عن المحترفين، لأن كل رياضة بها احتراف يكون بها إصابات كبيرة ومخاطر كبيرة، كل الرياضات بشكل عام. خلينا نتكلم عن الفوائد التي يجنيها الشخص البالغ وعلى الأطفال أو الشباب الصغار. ليش لازم يتدربوا هذه الرياضة؟ ملاكمة، كاراتيه، تايكوندو. أول شيء من الناحية النفسية، الصحة النفسية، تنطيك ثقة بالنفس للطفل أو للشاب، ينطيه ثقة بالنفس أول شيء. ثاني شيء ينطيك نظام صارم، أنت كأنك داخل جيش، تدريبات قاسية، تدريبات رياضية. هاي من الناحية النفسية. أيضا نتكلم عن أن الإنسان يتعود على إنجاز المهام الموكلة له، يكون يصقل شخصيته. تكلمنا عن الثقة بالنفس، الانضباط، ينطيه حالة نفسية يشعر بأنه تكوينه العقلي والفكري يتكون على أساس الرجولة، يعني يحس بالقوة عندما يتعلم الطفل أو الشاب الصغير أو الرجل هذه الرياضات. يفرز عنده التستوستيرون بكميات كافية، فيصقل شخصيته الرجولية وينطيك رجل على قد المسؤولية. ولذلك طفلك، إذا أنت حاسس أنه طفلك متعب أو شاب الصغير حابب تسقله وتحميه وتنقذه من الإدمان الرقمي للأسف اللي يعاني به كثير جدا الآن من الشباب الصغار، ابعثوا على تدريب ملاكمة، كاراتيه، تايكوندو، الفنون القتالية في كل جيوش العالم. إذا تلاحظون يتدربون هذه الرياضات ولا يوجد إشكال ولا مخاطر. يعني لما احنا كنا نتدرب ملاكمة كنا نلبس القناع، ومو كل الأمرار بصراحة، ولكن يوجد أشياء تحمي الشباب الصغار من الإصابات.
فهذه من الناحية النفسية. طب دكتور، من الناحية الجسدية، من الناحية الجسدية رياضة الملاكمة أو الرياضات القتالية تنطيك التحمل، قوة التحمل، تنطيك سرعة الرياكشن أو سرعة ردة الفعل، تنطيك القوة العضلية، وتنطيك أيضا فائدة حماية نفسك. طب على سبيل المثال الرياضة مثلا الملاكمة تنطيك ردة أو سرعة ردة الفعل، هذا تستفاد منه في حياتك مثلا بالسواقة. أما تسوق سيارة تحس أنه ردة فعلك في الحالات الخطيرة جدا مهمة جدا جدا. فهذه الرياضة تنطيك فائدة جسدية وتنطيك فائدة من الصحة النفسية. طبعا يوجد مخاطر، ولكن كل شيء بالحياة له مخاطر. إذا ما كان هذا الشاب أو الطفل في عملية احتراف فما تكون مخاطر كثيرة. وبهذا نشكر العم تايسون، الحج تايسون، اللي أثبت لنا من هذه التجربة الدروس التالية: أنه العمر رقم، أنه أهم انتصارك على نفسك، أنه أنت لا تستسلم، أنه حتى يمكن أن تحافظ على عضلاتك في سن طبعا ليس بالشاب. وأعطانا هذا الدرس المفيد، وأتمنى له الصحة والخير والسلامة، وأحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة.